اللهم صل على محمد وآل محمد. 08 العمية الثانية، مو الأولى، الأولى انباعت لأخواننا أهل الناصرية وراحت، صعدناها بالنقليات. هاي الثانية خابرنا علاوة أبو حسين من جميلة، قال أخويا أريد 08 العمية الثانية. أبو حسين، منين جيتنا أخويا؟ من جميلة. على راسي. سالم راسي. شنو رأيك بالدراجة؟ والله دراجاتك لو وقلت ألا تبغى تشيلون اياها، يلا اخذها، صحيح لو مو صحيح؟ والله صحيح، وجبنا. قطعنا سعر. وبعدين اعطيتكم جواهم، والله ما وجبناك لو ما وجبناك؟ رحم الله وبخدمتك. خادم ربك، رحم الله والديك. تؤمرني امر. دراجاتك كول، رحم الله والديك قلبك. تؤمرني امر. رحم الله والديك. شايف كل الخير. شغلها اخوي ابو حسين. رحم الله والديك. طلعها، شايف كل الخير بيها. اطبق لي هنا عمود اكمل باقي الاوراق. وياكم اخوكم عدي ابو عسل، سلامي للجميع.